كيان صنع قبل 70 سنة، يحمي في مملكة كما تدعون عندها 12 قرن. حلل وناقش ولا خبط راسك للحيط. عمر خويا انت ما فرغان، اخي عمر فرغان، فرغان ما لقيتش معك حوار عمر، والله ما لقيت معك حوار، يعني انسان ما تجاوبش. اسمح لي، ما عرفتش علاش هبطتيني. فهمتي، ما عرفتش ما علاش. يمكن فرغان. كانت الكونيكسيون ما مزياناش. اه فرغان عمر، ما عندكش يعني لغة الحوار، ما عندكش معطيات ما. لا، عندي معطيات. انا قرينا التاريخ، انا مزيان كنعرفو التاريخ ديال بلادنا. هذا هو اللي اه الصراحه، على هذا هو اللي بالي. مهم في هادشي. انا مادام انك مطلع مغربي، الا هو غتكلم معاه في التاريخ وغتكلم معاه في داك الرايه. الو، قبل اه ما تكون الرايه، شنو الموضوع اللي كنتي كتهضر عليه؟ قبل ما تكون هاد الرايه ان تهزات الحدود ديال الجزائر، شنو الموضوع اللي كنتي كتهضر عليه قبل؟ هذا هو موضوعي، انا موضوعي علاش الراية هذه بالتحديد جات عند الحدود الجزائرية وهزوها الناس ووجهوها للجزائر فقط. تهزات وتوجهوها للجزائر؟ لمن هذه الراية هذه، لمن مهزوزة عمر كي تشوف انت يا هكذا، لمن واش مه... مهزوزة هذه الراية. واش مهزوزه؟ واش مهزوزه حلل. زعما في الجزائر هي؟ واش راح نقول لك عمر خويا، ما لقيتش نهضر معك، ما لقيتش نهضر معك عمر. اللي راك تقول لي طلعني مروكي يطلب قاست نطلعك ماشي مشكل. وجاوبونا وشنو هذا الزئبق وش صاري. انا الذكاء هذا بزاف ما نقدرلوش طاكيشي والله. شغل الاي كيو تاعهم طالع بزاف. الاي كيو تاعهم طالع بزاف. يا والله جماعة يعطى الخير، فمك انت الجزائر جماعة وحدك. الخير، شكون اللي طلع السلاوي تفو شكون؟ تفو. السلام عليكم، صح حبيبي. جزائري جزائري. دقيقة ريان، دقيقة جماعة السلاوي كيفاش هذا وين طيح لي، هذا وين طيح لي نزلني مانيش جاتي ندخل فيه لعب وخاوتي نعرف الشيطان. ما تطلعوش من فضلكم. وي ريان تفضل خويا. انا حبيت نسقسيهم برك، قول لهم البرنس هذاك البيبي وقع علاش ما حضرش لاكوب دافريك. انا حضر مولاي الرشيد ديالهم اللي حضر، والبرنس هذاك كان مخبين مكوفرينه في الزجاج هو وختو. خاصنا انا نقول لهم مبروك عليكم، راه السلطان جديد مولاي الرشيد ديالكم. شكرا ريان. ريان انا عندي موضوع ماذا بيا نلتزم به خويا العزيز. طاكيشي اوكي. نروح نطرح لك واحد واه. السؤال برك، باش كي يطلع هردوزي برك موجد عليه هذا السؤال. انا طاكيشي يجيو عندنا من جنسيات اخرى صح؟ سواء يجيو سياحه ولا يجيو يخدموا في الشركات الجزائريه صح؟ كاينين اجانب، دي نعم. فرنسي دي زيطاليان رواسا دي زاميريكان من كندا شناوا. وحنا ما على بالناش واش كاين في قلوبهم. كاين اللي تلقاهم دي كريتيان، وكاين اللي ممكن تلقاهم دي جويف، وكاين اللي ممكن حتى تلقى عندهم الولاء الاسرائيلي. لا ما على بالناش كاين في قلوبهم. علاش هادو الناس كامل اللي راهم يدخلوا للجزائر، علاش واحد فيهم ما يرفع الاعلام تاع اسرائيل؟ وبيسك هما راهم يمشيو في واحد الحكايه. واش راهم يقولوا طاكيشي؟ راهم يقولوا باللي هادي راهي سائحه. داكور. علاش حنا السواح اللي يجيو يا ربي يجيو 10 ما يهمكش شحال، يا ربي يجيو 10. علاش حنا السواح ما يجيوش للجزائر يرفدوا الاعلام تاع اسرائيل؟ برك هذا ما كان ونسكت طاكيشي. اوكي خويا زئبق. طرزون. طرزون. طرزان. السلام عليكم. السلام عليكم. سلام. سلام ورحمة الله. الله خير سؤال ديالك. بغيتي شنو تسولني هذا؟ على بغيتي تسول داك الصورة اللي ديال الإعلام ولا؟ ايه. هادوك اليهود المغاربة راه هذاك الإعلام ديالهم رفعوه تجاهكم، شنو المشكل؟ ما هو يعني المشكل؟ هذا الامر انت يمثلك طرزان، هادوك تتشرف به. يهود معليش. كبروا معنا. آه اه.
كيتكلموا العربيه كيبوسوا اليد مالكنا. شنو المشكل عندك؟ وعلاش جايين رفعوها عندنا حنايا؟ علاش جاو رفعوها عندنا حنا الجزائريين؟ واش معناتها؟ هذا كيرفع العالم المغربي ويرفع العالم الاسرائيلي. راه يهودي، كتسمع يهودي مغربي، مغربي يهودي، راه كبر وترعرع في المغرب. صح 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 طرزان. هذا العالم انت يمثلك. واش كتسمع الهضره؟ انا مغربي، انا نرفع العالم المغربي. هو مغربي يهودي كيرفع عالمين. مثلا تسمى بلادك فيها عالمين طرزان. سي بلادك فيها عالمين. دابا انت اللي كيعيشوا في فرنسا الجزائريين ما كيرفعوش العالم الفرنسي والعالم الجزائري. ما يرفعوش. علاه يرفع؟ لا كيرفعوا تيرفعوا. خليني من هذا الامر. جاوبني على انه انت هذا الشيء، هذا طرزان. العالم هذا تسمى كاين عالمين في المملكه المغربيه. كنعيشوا حنا معاهم بسلام، ما المشكله؟ اوكي طرزان. المشكله تسمى في المغرب كاين عالمين. في المغرب حنا عندنا عالم مغربي، عالم واحد، ولكن هذاك يهودي مغربي عنده عالمين. هذاك راه كيسكن في اسرائيل وكيسكن في المغرب، كما انت كتسكن في فرنسا وكتسكن في الجزائر. انا ما نسكنش في فرنسا، نسكن في الجزائر. انت كتسكن في فرنسا. والمسيحي المغربي واش من علام عنده طرزون؟ والمسيحي المغربي واش من علام عنده؟ الا كان المسيحي اسبانيا موجودين، اسبانيا عندهم العالم الاسباني والعالم المغربي. شنو المشكل؟ كما نتوما عندكم العالم القبائلي والعالم الجزائري. لا ما عندناش عالم القبائلي. لا ما تزيدش تعاودها هذه طرزان. العالم القبائلي عندكم انتوما عند فروحي اللي يلبسوا في تريكو. وعندكم ما عندناش احنا العالم القبائلي. دابا المشكل نتوما عندكم طرزان. واحد النرجسيه، نسقسيك. واحد معليش مرض. طرزان، خليك من النرجسيه. عندي سؤال ليك طرزان. انت تعيش في المدينه ولا تعيش في الغابه انت؟ انا عايش حياتي عايش في المدينه ونقول لك المدينه اللي عايش فيها انا ما كايناش في الجزائر كاع. اللي هي طنجه. قلب عليا طنجة هذه ما عندناش في فيها. الجزائر كامله ما غتلقاش شي مدينه بحال طنجه. هكذا. هكذا. وفي طنجة كاين الافيال والزرافات والغزلان. طلعوا لنا مصطفى. وهاد الحيوانات كاين؟ لا هادو كاين في تونس وسرقتهم لهم. انتوما يا صاحبي فيكم واحد النفاق، واحد النرجسيه. هي الزرافه طلبتيها جاتك. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. علاش يعني الناس متخاصمه مع فرنسا، مع اسبانيا، مع الامريكان. انا متخاصم مع طارزون يا ربك، وطالع هنا. انا ما نتخاصمش واش راح معك، نقول ما لك طارزون؟ يشرفنيش نتخاصم معك، والله ما يشرفني نتخاصم معك. يا ودي هبط طارزون. هبط. مرحبا بك مصطفى. هبط روح تعطي على روحك. هبط قال لهم ما يشرفنيش. صاي امنت روحك. مرحبا بك مصطفى. نهار تاع مهابل اليوم خاوتي، والله ما يتسع واحد يصلح. السلام عليكم ورحمة الله. طاكيشي العزيز الغالي سلام مصطفى. سفيان، مصطفى الضيوف الكرام، كل واحد باسمه، الإخوة والأخوات، ربي يستركم. انت كيفاش تخاصمنا مع طرزون؟ ملك الغابة ما قدرلوش. صح حذيفه العزيز. اقسم بالله يا مصطفى، هاو الزئبق ملي بديت اللايف هو معايا، مازال ما طلعليش انسان عاقل في كامل قواه العقليه. غير اللي يقول خذ الزلي. شوف طاكيشي، نفهمك. الحديثة والموضوع اللي راك دايرو انت ما عندهاش تفسير، عندها تفسير واحد. هما راهم يبرروا. انا سمعت هضره كيما قال لك الزئبق، راهم يقولوا على انها سائحه. يعني الان احنا لو كان نتبعوا الكذاب الباب دارو كيما نقولوا عندنا، يعني في المثل الشعبي، السائح يدير واش يحب في بلادك. هذه على بالنا بها احنا، بصح ماشي لدرجه وين طاكيشي يعمل الشيء اللي انت اللي راك ضده. يقدر يعمل الشيء اللي انت راك تعمل فيه.
واللي هو مساندة الكيان السوس. سلام محمد. انا نفهمها هكذا. طلعوا لي سيلا، طلعوا لي خوتنا سيلا برك وبان ليفي، الله يستركم، يقولوا كلمه خفيفه مادام رانا غير حنا دي زالجيريا هنايا باش نكملوا اللايف نتاعنا. الله يستركم. شكرا خالتي، حاشاكم. السلام عليكم خوتي. مرحبا بان ليفي. طاكيشي. بان ليفي راح نطلب علاه؟ منك طلب معليش. ايه كيعود عندي مروكي طالع، ما زيديش تقولي لي طلعني، خليه يروح وقولي لي طلعني نطلعك. خلاص معليش. مرحبا. هذاك الاعلام اللي رفدته ذيك الصهيونيه، تعرف القصد تاعها واشن؟ ايه سافيجي خلاص الاعلام تاع اليوطي صاي فيني، هذا الاعلام صاي تولي اسرائيل. سافيجي هذا هو الاعلام تاع المروك درك، ما فهمتوهاش نتوما. وهدرت دوزان بلاتو، هدرت وشرحت شرحت ايه اقسم بالله شرحت، قالت لهم انا ماشي قصدي باش نستفز الجزائريين، هذا الاعلام بيجي خلاص ديناها الزريبه صاي راهي تاعنا، وهذا هو العالم الجديد. هذه يا خويا طاكيشي وهذه هي. يلا السلام عليكم. شكرا بان ليفي، شكرا سلامة. خالتي، تحياتي لك. الله يسترك. سيلا مرحبا. السلام عليكم. واش راكم؟ سلام، الله يبارك فيك. يا طاكيشي، انا كنت حابه نطلع مع طنجاوي اللي قال لك كاينه واحد البلاد ما كايناش في بلادكم. اذا كان هو يشوف تطلعي مع الطنجاوي. اسمعني، انا سيلا عارفه كيف تطلعي مع الطنجاوي؟ عارفه ما تزيدش تعاودي بطلعني. الهضره هذه سيلا. ما تزيدش تعاودي الهضره. انا عارفه بطلعني بصح اسمعني نقول لك حاجه، هو راه لتحت قولي طرازان. لي. طرازان انا نقول لك، اذا كنت تتكلم على طنجة تتكلم لي على بلايا، انا نتكلم لك على حومه الشوك، نتكلم لك على حومه صدام، نتكلم لك على بلا هاريس، انا نتكلم لك على الحوم اللي ما تقدرش يدخل لهم على 4 تاع العشيه، انا نتكلم لك على الحومات. انا اسمعني، ما تقدرش تدخل السيوفه، كاينه بلاصاتور، وكاين اللي حومه صدام لازم دير البوت باش تدخل منها، هذه وحده. كاين حومه الشوك، هذه حومه الشوك هذه هي اول مدينه بداو يريبوا فيها نتاع اليهود، وانا ونعرف الحكايه نتاع اليهود، ونعرف ال40 الاباطره نتاع كذا من ما نقولوش مخدرات، فوالا الاباطره ال40 هما اللي مستغلين هذيك الجهه، واللي ساكنين تما اللي ريب لهم ال40 باش يعطي لليهود. انا نعطي لك الرسمي، نعرف طنجة، شوف نعرفها كوانه بكوانه صح. نزيدك يا سيدي بير الشيفا، هذه بير الشيفا خويا، واش نقول لك، هذه اي وحده تجي جديده من كازا، من خنيفره، من الرباط، من سلام، من تارودان، تجي تدرب تما، ومن بعد يهبطوها وين؟ يهبطوها البلايا، يديوها ل 555 ولا لو ترو دون لو مور. اوكي اختي دقيقه تدرب فيها وي تدريب. وي الله وي المستعان. سمعتني، انا نعطيك المصداقيه، نعطيك الرسمي. هذا اللي يقول لك طنجة ما تعرفهاش انت، ما عندكمش في بلادكم، والله لا عندنا طنجة. سينو الا تولي تحكي لي انت على البلايا، وتحكي لي على الموفنبيك، ولا تحكي لي على اوتيل طارق، هذوك اخويا انت والله ما تدخلهم، انت ما تدخلهمش خويا، هذاك يدخلهم من البراني. زيد عندهم الكازينو تما خويا طاكيشي، على بالك بلي المغربي ما يدخلش، يدخل غير الاجنبي باش ما يدخلش المغربي موفنبيك، فهمت؟ وبزاف عليكم. شكرا سيلا، الله يحفظك اختي. صح، شكرا. طلعوا لي ايموزار. تفضل مصطفى، كمل في الكلمه تاعك. نشكر الجولة اللي دارتها بنا سيلا في طنجة، يعني عرفت له بلادو، بالك أحسن الناحية والمدينة اللي تكلم عليها أحسن منه، تعرفها خير منه. أنا ولا غير تفاجأت كما خويا سفيان بكلمة التدريب، اللي يعني 433 واحد فهموا واش معناتها يتدربوا على واش. ميرا
وعندهم وجه ويطلع ويقول لك احسن. نعم نعم، هي احسن خوتي ما زالت نقطه واحده. طنجة منطقه دوليه تسال فيها 11 دوله اوروبيه. باش يكون في علمكم فقط، باش يكون في علمكم، كاين اتفاقيه طنجة الدوليه فيها 11 بلد اوروبي والولايات المتحده الامريكيه والمروك. وفي طنجة هذه اللي يتكلم عليها كاين واحد القطعه تاع الارض، قطعه ارض. هاد قطعه ارض عند استقلال الولايات المتحده الامريكيه، السلطان انذاك راح هنأ رئيس الولايات المتحده الامريكيه انذاك جورج واشنطن. لا ماشي واشنطن، ومن بعد نشوف الاسم ونقول لكم المفيد. ومنحوا كهديه قطعه ارض في طنجة، قطعه ارض في طنجة. هذيك الارض في الولايات المتحده الامريكيه، كاين واحد الترسيم يقول عليه انها اول قطعه ارض تحوز عليها الولايات المتحده الامريكيه خارج حدودها. يعني نعم، الناس يعطيوهم، يزعفوا من الناس يعطيوهم، يبكيو يعطيوهم، يسمى يبغيو يعطيو، يحبوا يعطيو. شعب العطاء. جورج واشنطن كان في 30 افريل، التنصيب تاعو في 30 افريل 1789، يعني ما كنتش غلط. اول رئيس امريكي اللي هو جورج واشنطن تلقى برقيه مع وكاله لمنح قطعه ارض كهديه، واللي هي حاليا المفوضيه الامريكيه بطنجة. نزيد نعطيكم نقطه اخرى، انه المارينز الامريكي ليس له الحق في مغادرة الولايات المتحدة الأمريكية نحو أرض أخرى إلا لحماية هذه الأرض أو في حالة حرب. المفوضية فيها 6 أعوان من المارينز الأمريكي، يعني أرض أمريكية يحرصوا عليها فيها 6 من المارينز الأمريكي. US Army فيها 6، ويتغيروا كل سنتين، كل 23 شهر و15 يوم يتغيروا، يعني راهم في أرضهم. وما يكذبوش عليكم خاوتي، ليست لا بسفارة ولا بقنصلية. هذه طنجة لا روح يحكي عليها. أما مادام ما كان حتى واحد، دقيقة فقط نعطيكم البلدان اللي مذكورين في اتفاقية طنجة الدولية. مصطفى، عندك المساحة تاع الأرض هذه اللي راهم مديتها أمريكان في طنجة؟ نجيبها لك دوك، دوك نعطيك دقيقة برك باش نداولوا في التريتي دو طنجة 1956 indépendance du Maroc. Alors, le traité de Tanger. Voilà. شد ورقة وستيلو. Alors, les gouvernements Belgique, Espagne, États-Unis d'Amérique, France, Italie, Maroc, bien sûr, حطها في الوسط, Pays-Bas, Portugal, Royaume-Uni de Grande-Bretagne et de l'Irlande du Nord, représentés par leurs pays partenaires sous-signés en bas de l'acte. هاد البلدان اللي سمعتوهم كانوا حاضرين للإمضاء في وعليكم السلام فادية، كانوا حاضرين في اتفاقية طنجة الدولية اللي كانت يوم 29 أكتوبر 1956. السؤال المطروح،
المراكشي يقول لك على انه كريم ديزاد اللايف كان مليح حتى جا مصطفى. حبيت نسكت كريم. المفيد انا على بالي علاش قلتها. 2 مارس 1956 كانت عيد الاستقلال تاعهم. فهمني كيفاش في 29 اكتوبر 1956 تمضي على اتفاقيه مع 11 بلد اوروبي والولايات المتحده الامريكيه. هذا هو السؤال. اذا قدرت تهضر على طنجه، هذا لو يهضر على طنجه. عودة إلى الموضوع، رفع الراية الصهيونية في الحدود المراكشية الجزائرية. أنا يا خوتي كرأي، شوف لحد الان خويا مصطفى ما ريبونداني، ما جاوبني حتى واحد، ما جاوبني حتى واحد. يطلعوا نحن نتضامن مع ناس غليزان. عندي عشرات الفيديوهات نتاع هاد اليومين مصطفى، اذا كان شفت تهديم البيوت بشكل كبير. او كاين مصطفى واحد قال لك انا نجاوبك، طلع لنا من واحده قال لك انا نجاوبك، فهمت؟ انا ماذا بيا مصطفى يفهموني في انه هذه الرايه الاسرائيليه هل هي اصبحت البديل للرايه المغربيه، وش معناتها انها جت على الحدود الجزائريه وترفعت؟ هذا سؤال اللايف، يعني قبل ما يتطرق لأي نقطة يجاوبنا على هذا السؤال. تفضل سي مصطفى. السلام عليكم. سلام. السلام عليكم. سلام. شنو الرايه ديال اسرائيل تتهضروا؟ وحنا راه حنا يهود. نتوما قلتوا حنا يهود، علاش ما يهود؟ حنا يهود. جاب لك من الاخر ما كاينش جاتكم غريبه. نتوما حسينين وحنا تتقولوا لنا يهود. شنو نتوما؟ دقيقة الزئبق من فضلك الزئبق وطاكيشي ما تفسدوليش الفرحة. دقيقة عاود لي تشوف واش قلت لي. نتوما دابا هادي سنين وانتوما تتقولوا علينا يهود. عاود لي برك واش قلت لي. نتوما شكون؟ لا دقيقة، نتوما شكون؟ سلام يهود. يهود. تسمى نتوما يهود؟ ايوا يعطيك الصحة. يهود. يتسمى مصطفى. لا احنا ما تسقسيناش واش من ديانه، باسكو ديانه صح هشام العزيز، احنا ديانه الجزائر معروفه في الدستور الجزائري بلا ما ندخلها. ما عرفناش حنا عندي. ديانتكم هذا لا ما يهمكش، انت مروكي. انت مروكي، انت ما يهمكش تعرف ولا ما تعرفش. على اي مصطفى شوف معايا. لا سمح حنايا هكذا مديت لنا باش نعرفوا سامحني. لا الا كان مسلم مع يهودي باش نعرفوا النقاش فين غادي. بغينا لا معليش مصطفى اديني على قد عقلي فقط من فضلك. يتسمى انا ماشي انت مصطفى، هو ما تفكرنيش في النقاش. معليش انا نسقسيك برك وعاودوا لي تتكلم واش حاب تقول انت. لا تعرف على راسك. انا عرفت على راسي، انت عرف على راسك واش مسلم ولا نصراني ولا فرنساوي ولا طالياني باش نعرف من اصلك. علاه الفرنساوي والطلياني وعلاش ديانا؟ الفرنساوي ديانه؟ ندير نصراني. كيف مسيحي. معليش مصطفى يلا نجاوبك. قلنا تبعدا شنو واش مسلم. ماشي مشكل نجاوبك. ما انا قدرتيش مسلم. تقول انا مسلم ياك؟ انا مسلم. نتوما كلكم هنا مسلمين. نعم احنا كلنا مسلمين. وشادين في البشر بلا حشمه بلا حياه، جالسين تهضروا في البشر. مسلمين هذه هي الختال ديالهم. شكون هما اللي بشر مصطفى؟ نتوما يا شادين في اي واحد، جالسين تهضروا النميمه وكداشي. واش النميمه راه عندكم حرام في الاسلام. شكون اللي نممنا؟ على من نممنا مثلا؟ على المروك. هذا وعلى المروك التاريخ ديال طنجة هو عمره ما شافها. وعلى المروك مصطفى اللي يسكنوها بشر. اللي تيهضر لكم على التاريخ هذا طنجة عمره ما شافها. مصطفى علاش نتوما بشر باش تقول لي راكم دايرين نميمه بين البشر؟ والله ما تتحشموا نتوما الا وجهكم قاصح. ابغني يا واحد اليهودي يا واحد اليهودي مش قادر تجاوب. انا راجل معك جاوبتك. انا مسلم واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله.
وبرافو عليك انك قلت لي انا يهودي ولا يهودي ولا كيفاش قلتها لي. ف الأجدر بك أنك تواصل النقاش. هذه هي مصطفى. اليهود إيه. هو طالع من لا تقول لي اليهود. أنا يهودي. اسمح لي كاين شيء بصح ما قالش انا، قال نحن، قال لك حنا اليهود. يا ودي أنا حسبته راجل أنا يعني هدرت معاه من الآخر. أنا حسبته راجل وحسبته بنو آدم عليها بديت نناقش فيه، ولكن ظهر ماهوش ليزون. تكلم معايا كرجل ونزل كرجل، ربي يسهل عليك. السلام عليكم. سلام أسد. وعليكم السلام. السؤال ديالك على ديك الراية ياك؟ على دي هذا الراية نعم. أنا باغي نسولك واحد السؤال وجاوبني عليه يا ونجاوبك عليه. جاوبتني أنت، جاوبتني أسد. فين هاك ما كتسالي جاوبتني، السيادة، جاوبني. فين كتسالي السيادة ديالك؟ السيادة ديالك فين أسد كتسالي أسد الجزائري؟ أسد أسد. نعم معليش. نعم صحيح نعم صحيح. نعم. الراية رفعت على الأراضي المغربية، ولكن الراية لمن موجهة، يعني أنت كي تشوف المرأة وين قاعدة تشوف المرأة هذه؟ وين قاعدة تشوف؟ عند من قاعدة تشوف؟ قاعدة تشوف عند يعني الجزائر. كتشوف الجندي الجزائري، هادشي اللي بغيتي توصل ليه. ماشي الجندي، ما كانش جندي، لا لا لا، الحادثة تاع الجندي هذيك ماهيش في نفس النهار هذه، باش نكونوا واضحين أسد. هذيك وحدها وهذه وحدها. واضح. هذيك تاع الجندي كان نوعا ما الجو مغيم، هنا راهو الجو مشمس. هذه جات هزت الرايه اللي ما يعترفش بها النظام الجزائري، اللي تمثل لنا رايه عدو ازلي وابدي وديني، جات في بلاد الاشقاء المسلمين ورفعت الرايه هذه وتهدد في الجزائر. انت بالنسبه ليك انت اللي يقول لي واش كاين، انا ما على باليش، انا والله غير قاعد نشوف اسد. واخا يلا أنا ناخذ الكلام. هذيك السيدة أول حاجة جاية مع توريست سياحة، هذه أول حاجة. هذيك السيدة جاية سياحة. السيدة أنا ماشي من المخابرات، ولا اللي كانوا واقفين حداها ماشي من المخابرات، يعني سياحية يقدر يجي سبليوني، يجي طالياني، يجي كذا، غيهز لك في رمشة عين، غيهز لك واحد الراية بحال هكا في ربع ساعة ولا 10 دقائق، وغيرول لك الدنيا كما روناتها هي، كما دارت الفتنه ورونات الدنيا، وغيجمع الرايه ديالو وغيزيد في حالاته. يتسمى انت اسد الاطلس على حسب الكلام نتاعك، انه انت متبري من هذا العالم ومن هذه المراه هكذا. بطبيعه الحال اي مسلم ما غيبغيش هادشي. ايوا بارك الله فيك، يعطيك الصحه. ولكن اسد الاطلس نقدر نزيد نسال عليك سؤال اخر اذا كان حبيت؟ مرحبا الا قدرت نجاوب عليه، علاش لا. معليش قدرت تجاوب جاوب، ما قدرتش عادي، ما انا ما نرغمكش، فقط تكون محترم ونزل محترم، والسلام السلام عليكم. الملك محمد السادس يعني نوعا ما كيطبع مع الكيان الإسرائيلي، بما أنك أنت راك مغربي، وش رأيك أنت في الخطوة اللي قام بها الملك نتاعك؟ هذيك الخطوه ديال الملك انا ما غنقدرش نتدخل فيها. علاش؟ انا واحد من الشعب ما غنقدرش نبدل السيستيم ديال الدوله لقات المنافع ديالها بانها تطبع مع اسرائيل وترجع مع العلاقه، الامور ديالها الطبيعيه راه رجعت مع العلاقه الطبيعيه. واخا انا نخرج ونهضر وكذا، وهذه الدوله كتعرف المصلحه ديال البلاد اكثر مني انايا كشخص عادي. صحيح. انا حيت انايا ما عنديش بلاصه، ما عنديش كرسي في السياسه ولا كرسي في البرلمان ولا رئيس حكومه باش نقدر نفرض الصوت ديالي. انا انسان عادي مواطن، واخا غنخرجوا بالملايير ديال البشر ما غتقدرش تبدل الفكره ديال الدوله ديالك. الدوله ديالك عرفات المصلحه ديالها بان المصلحه عندها في التطبيع طبعات. يتم انا من حقي اسد، انا من حقي اني نغلق المجال الجوي تاعي والبري والبحري، ونغلق الحدود وندير الفيزا، من حقي. هذيك الدوله ديالك عندك السياده ديالها، دير فيها اللي بغيتي. لا باسكو بعض الناس، اسمح لي، بعض الناس مش يقولوا اسد، اسمعني مليحه وهذا النقطه ركز عليها جيدا، يقولوا بأن النظام الجزائري كي غلق الحدود وغلق هذه
الجزائر دارت ردة فعل على السياسة ديال المغرب. هذا ما كان. زوج كلمات أسد الأطلس، زوج كلمات خفاف على اللسان. السلام عليكم، في الامان في الامان. ما نتسابوا، ما يطيح لي ما انا نطيح ما لك خويا علاش العزيز. غنتساب مع اخي يعني اسمحني اخي اسد، انا علاش ما نتوافقش مع المراركه كي يطلعوا معايا هنايا في امر واحد، على انه الموضوع باين. الحوار يقدر يتجسد في زوج كلمات ثلاثه من عندي ومن عندك والسلام، ولكن يبقاو يدوروا ويديروا ويبدا يدير من يدير. السلام عليكم، هذا ما كان. كل شيء باين على الورقه، ما كاين ما يدور، ما كاين ما يا اخو، بارك الله فيك الواقع راه خو. واقع، ما غتقدرش تبدلو، لا انا لا انت يا اخي. شكرا اسد، شكرا، بارك الله فيك. انت تخرج عليك كلمه اسد. واشر شكرا. مبروكه صح سعيده. اخي، تحياتي خليك صح اخويا صح. هذا على الاقل زئبق، هذا على الاقل انسان يعني موضوعي. ما عندك شوش تقول له. شيء والله ما هذا انسان متصالح مع نفسه مع ذاته. ايه من الاخر ما قاعد لا يتفلسف عليا، لا قال لي لا اكس لا ايكراك لا غيليزان لا عمار بوزور. زوج كلمات سلام عليكم. الجزائر دار ردة فعل على الكيان الاسرائيلي اللي طبع مع. وما زيدش نحرجك بالاسئله، والله ما نحرجك. انا كي نشوفك متصالح مع نفسك والله ما نزيدك الاسئله، باش هكذا يبقى الانسان قال لواحد تهبط هكذا المهم تحياتي ليك خويا. على الاقل رانا نشوفوا في كاين الناس عكس الناس يطلع. مصطفى هذاك طالع يقول لي والله العظيم الا انتم مكلخين المغرب. ودي ناقش نورمال ولا روح صاحبي بدل ساعه بساعه ولا. اذا الاخوه الكرام كما شفتوا انا من هذا المنبر المتواضع راني حاب نعرف ما المقصود برفع الرايه الاسرائيليه امام الحدود لا سونتي. شكرا. امام الحدود الجزائريه. هل الامر امر سياسي؟ هل الامر فيه نوعا ما على انه اللوبي الصهيوني هو اللي اصبح متحكم في المروك؟ هل الامر اصبح ولا رانا نشوفوا فيه على انه العالم الاسرائيلي اصبح فوق العالم المغربي؟ يعني باش نكونوا واضحين خوتنا، لانه امر كارثي الشيء اللي رانا نشوفوا فيه في هذه المملكه من تجاوزات. انا ماذا بيا خوتنا كاش واحد يفهمني من المراركه يطلع عندي يتحاور معايا، فهمت؟ هذا ما كان خوتنا باش نكونوا واضحين. واذا ما اتفقناش في النقاش كل واحد يروح في حاله. هذا ما كان، لأنه الأمور الأخيرة اللي راهي تتسارع في المروك أمور كارثية خوتي، والله العظيم أمور كارثية. لا إله إلا الله محمد رسول الله. فريد عصام، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. يا خويا لاباس؟ لاباس. من وين؟ والله جزائري من وهران. مرحبا. معليش بابا كيما قال لك ما نبوليزيش اللايف، ستادير غير واحد الملاحظه. تفضل حبيبي. فوالا تفضل حبيبي. شوف خويا انايا العام التالي راني يعني في ديال الغربه، ان شاء الله العوده سريعه لارض البلاد ان شاء الله. عندي اصدقاء من افارقه اللي عايشين يعني في ديال الغربه وكاع، متتبع في الشان الخارجي شويه بحكم اني زعما في مكان خارج البلاد. السنغاليين في هذا الوقت راهم يعني نحكي لك على قضيه الشعب السنغالي كيفاش راه يشوف في هذا كيفاش راه يشوف المراركه. يشوف فيهم على انه في اول مره راه يكتشف فيهم على عقليتهم كي دايره، راهم شوكين منهم. وكاين بعض الاراء منهم في واحد في الجمله التاليه اللي هضرتها انت دروك، قعدت تقول
الاعلام هذاك بالك راه محتل، بالك راه فوق هذيك الرايه اللي رانا نشوفوا صالح جدد. شفت بعض الاراء تاع السنغاليين اللي عايشين في السنغال واللي عايشين في الخارج ديال الغربه، على انه كانوا بعض الاراء اللي خلاوني يعني نلاحظ في راي، يعني الراي المشترك بيناتهم، على انه ولا باغ اكزومبل وحده تقول مول لايف، تقول لها tu crois pas que tu crois pas que c'est la même mentalité des autres، زعما تهضر لها على هذيك لي درابو البلو، قالت لها على هذاك الاسم، قالت لها tu crois pas، قالها non laisse-nous de c'est-à-dire on va pas parler de ça، mais c'est-à-dire كانوا الاغلبيه تاعهم يشبهوا العقليه تاع باسكو هما وين اكتشفوهم بعد هذه اللقطه تاع لا كوب دافريك، وشافوا كيفاش ما بغاوش، وشافوا كيفاش سياو يشتكوا بيهم، شافوا كيفاش سياو شافوا حتى الراسيزم، حتى هذيك يعني العقليه هذيك تاع الراسيزم هذه، كيفاش ولاو يعايروا فيهم ويشبهوهم بالحيوانات والباء، ونشوف ولاو يديروا فيهم واحد الصوالح. المهم بغيت نقول لك باللي شبوهم بزاف بهذوك الناس، بهذوك الدرابو البلو، وحتى وحدين ولاو يقربوا لهم على انه العلاقه تاعكم مع هذوك تلمو تغلبوا عليكم بزاف. سما يعني هذا الراي اللي كنت تقول فيه انت دركا، ماشي انت الاول، حتى السنغاليين ولا هاد الافارقه، يعني من ناحيه كاميرون ولا العالم ككل بدا يشوف على ان هاد الناس ما همش نورمال. وهذيك اللقطه تاع 48.9% راهي تدور حتى في الدول الاخرى، راهم بداو هذيك 48.9 حتى اكتشفوا باللي ولا يشوفوا باللي الاغلبيه في اللي لايف تاعهم ولا تجيهم بيزار، ولا يقولوا كيفاش رانا نهضروا، كيفاش ما كانش واحد اعترف على انه ليكيب تاع السنغال انظلمت في لا كوب دافريك، ولا يشوفوا الاغلبيه تاعهم كيما نقول لك 95%، قال لك ما لقاوش واحد، ما جاب 95% راني عطيتهم، ما لقاوش واحد، بالك ما على باليش، بالك في كاع اللي واش سمعت عليهم في لايف ما كانش واحد. يعني هذه هي خويا شكرا عصام، الله يسترك عصام، تحياتي لك. يعني جبت لنا شهاده ما شاء الله، اللي فريمون نقدر نقول باللي الناس بدات تتوعى، والدول اللي كانت ربما مخطئه نوعا ما في هذا المروك هذا بدا يبان على اين. وش هو خاوتي، راح نقول لكم واحد الحاجه، خاوتي اللي تبغيوني تحترموني، على بالكم باللي انا كي يطلع معايا انسان من الغرب الجزائري وتبداو تخلطوا، على بالكم باللي نتهاوش نتقلق. سيد وهراني اذا انت ما رحتش للغرب وما عاشرتش ناس الغرب ما تقدرش تعرف اللهجه تاعو. يبان لك ربما بحكم المنطقه راه قريب للمروك، فيها نوعا ما من الكلمات. مين سيد مروكي ما هو الجزائري؟ يا جماعه ما مهابل توما، تعطيني توما المراد في الموضوع، توما نورمال خاوتي. الا موش اسامبي ما هوش جزائري. هاي كاينه ناس تبكي خاوتنا، كاينه ناس تهبط من اللايف منا، كاينه ناس تروح تبكي. اسمح لي زئبق برك، كاينه ناس تهبط من اللايفات الجزائريه تروح تبكي، اللي متوحشه البلاد، اللي عندهم والديهم موتى، اللي والديهم ماتوا في العشريه، اللي كذا، ناس متحسه. تزيد انت تطعنوا في عرض وتقولوا انت ماشي جزائري. لا خاوتي، يعني انا راح يكلحني. خاوتنا رانا في وقت اللي لازم نتلاحموا، لازمنا نتوحدوا، ما نطرشوش. خلي تثبت عليه باللي ماشي جزائري وتهجموا عليه على رواحكم. لا ما مش ذبابه عادل، ما مش ذبابه، ولاد بلادي نعرفهم ديما معايا هنايا، مانيش نهاجم فيكم ولاد بلادي، فقط ماذا بكم ما ندخلوش في اللعب هذاك اللي ما يخدمناش خاوتي. خليني نفيقلو، خليه مثلا يبان باللي ماشي جزائري وضربوا على روحه. قال والله غير كنت بتحلب له باللي ماشي جزائري، كنت شاك فيه، ماشي هو يهضر مع انتم مع كابو، ما تصلحش. تحياتي لكم، وماذا بيا ما تعاودوش تطيحوا في هذا الفخ. تفضل الزئبق. نفتح واحد القوس صغير تاع 20 ثانيه ونعاود نرجعوا للموضوع. الا في الموضوع هذا الزئبق مانيش حاب. نعم، الا في الموضوع هذا والله ماني حاب. معليش كمل طاكي شي، كمل مش مشكل.
ربي يخليك الزئبق، ربي يحفظك. غير باش ما نتشعبوش بزاف الزئبق، هذا ما كان. على بالي بلي انت ثاني راك عندك نفس الشيء اللي راه في دماغي انايا. قاسم تفضل. بارك الله فيكم. السلام عليكم. سلام. بون هاد المشكله تاع تاع المروك راهي صافي لونطون، مي هاد الخطره التاليه زادت بزاف. علاش؟ هما باش يخبوا الاخفاق اللي داروا في البالون اللي عندهم، فتحوا هاد اللايفات عطيتوا على الناس تلها في هاد اللايفات من الاخفاق اللي صرا عندهم في الكره، باسكو هما كان سياسيا داخلين سياسه باش جايبين الملك الصغير تاعهم هذاك باش يشوفوا بلي هو مدعم الكره وراه يدات لاكوب دافريك وكذا. كي ما نجحوش في هذا المخطط ما صابوا يديروا باش يغلط باش يلهوا الشعب المغربي على الاخفاق، يطلقوا الابواق تاعهم ويبداو يفتحوا في اللايفات والجزائر وهذه وهذه وهذه. الحاجه الاولى. الحاجه الزوجه، الموقف تاعهم انورمال. هذا الشعب عنده انفصام في الشخصيه. هنا ان طونكو جزائريين الموقف تاعنا من موقف الرئيس، قال بلع بلع. نطلع مصطفى مش تبان لا فوتو تاعك، مش تبان الشيء اللي راك مديرو مصطفى. مش تبان. تفضل قاسم، تفضل واسمح لي. هنا واش الزئبق؟ اسمع دقيقه قاسم، وين الزئبق؟ قلت لك راني قاعد نشوف فيه نورمال اش راه مداير. مداير التصويره تاع الصابيري ومداير موراها الفيلو. قاسم انت كيفاش راه يبان لك؟ شويه الصابيري مش يبان مليح. مامشي يبانو الزئبق. لا ما كانش راسو برك. لا راسو خصها يبان كومبلي. معليش راسو معليش صح مع المنشاف. اوكي تفضل قاسم. قلت لك هنا الموقف تاعنا من موقف رئيس الجمهورية، قال غلق الحدود. هنا مع غلق الحدود هو يقول لك عاش الملك، وهنا مع الملك والملك تاعو كل خطاب العرش نفتحوا الحدود. لازم انت يكون موقفك من موقف الملك تاعك، صح ولا راني غلط؟ صح. وكاين ناس تعاير في الجماجم تاعنا. هنا الجماجم هذيك نفتخروا بها، باسكو علاش؟ راك تتكلم مع ناس ما عندهم شبر من الارض تاعهم مستعمر. الور كنتم عندكم 23 جزيره ومدينتين. فهمتني خويا العزيز؟ والثوره الجزائريه والثوره تاع واسمو من اعظم الثور في العالم، يدرسوا في اكبر الجامعات. لحظه فقط قاسمو. الاخ اللي قلت لي انك ابو مروان، قلت لي تفتخر بالجماجم ولا تفتخر بالاموات. انا جيسبر نفتخر بامواتي اللي جابوا لي 10 بلد من حيث المساحه، وخير ما تفتخر بالبوزبير. تفضل قاسمو. زئبق احشم زئبق احشم. تفضل قاسمو تفضل خويا. كنت نقول لك باللي راك تتكلم مع شعب ما عندوش شبر من ارضه خويا مستعمر. بالبارلال خرجوا قريب 150 بنادم كان في الحرجه بالبارلال. انا رخصهم خويا يحشموا على رواحهم. وهنا بليس دو سا في هذا اللايف زعما اسمح لي طاكيشي كي غادي نقول لك هذه في اللايفات هادو اللي انا نديرو فيهم رانا نساعدوا في النظام تاعهم باش نخبوا الاخفاقات، باسكو كون يطلع مروكي هو في ينسى الصابيري وينسى هذا واش دار، يلها والجزائري عاير فيا اجا نلها في الجزائري. فهمت كيفاش ولا؟ نخلوهم هنا نورمالمون هاد اللايفات ما نديروهمش، نخلوهم باش يتكاكاو لرواحهم ويروحوا يقابلوا الاخفاقات تاعهم، باسكو هنا انا نعاونوا فيهم انديريكتومون. صح ولا راني غلط خويا مصطفى؟ شوف، من نقطة عندك الحق ومن نقطة نوافقك ونقطة ما نوافقكش. النقطة اللي ما نوافقكش فيها على انه المروكي قلبه بارد. حتى ولو شتا اللايف تاع طاكيشي لو كان يقعد فيه 48 ساعة المروكي ما يتحركش، سيبقى ساكنا يعيش في الملك. حتى ولو تشوف هذه اللي واقفة هي بتاع الصوص، وقدامها بتاع الميريكان، وقدامها بتاع الستازن، وقدامها بتاع فرنسا، والله ما يتحرك، قلبه بارد. يعني احنا على بالك وقتاش يتحرك المروكي كي الجزائري يهضر، كي سيدو يتكلم تماك المروكي تولي عنده شغل هذيك الجزائري يهضر لازم نهضر.
شوف لو كان حنا نسكتوا على هذه الظاهره، راك تشوف هذه الصوره هذه، وكان حنا نسكتوا ويتكلم عليها 191 بلد معترف به في الامم المتحده، والله ما يزغد المروكي يقول لك هذا قرار سيدنا والله يسهل. بمجرد انه تتكلم من الجزائر كاين واحد الدوده في المروك